عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم همبرجر، يعني ما تستغربوش، هذه همبرجر اللي غادي نحضرها بالعدس، يعني ب lentilles. جبت زوج كيسان تاع lentilles يعني العدس، ونفختهم في الماء، تنفخيهم ليلة كاملة، ومن بعدها دوك هذا الماء اللي نفختها به يعني غادي نرميه. بسم الله، دروك نرمي هذا الماء. يعني هذا lentilles يعني يجيك، يعني هو يجي زاكي. سالي صفيته. دروك غادي ندير معاه قد هكذاك زوج مغارف تاع الماء، يعني هكا دوك نحكم.